ألف مبروك الفوز. الله يبارك فيك. كيف الفوز اليوم؟ اليوم الفوز حلو، بس والله ما له طعم يعني. ما له طعم، وفوز باهت، ولو كان يعني يودينا إلى أن نلعب النخبة ولا في ماخذين الدوري هذا بنفرح، لكن أنا والله زي ما تشوف ما فرحنا، بس جايين والله حبهم في النصر. آسيا إن شاء الله، آسيا، وإن شاء الله آسيا، آسيا إن شاء الله، إن شاء الله، إن شاء الله. ما راح يشارك النصر في آسيا، يقول آسيا الرجل هذا ما أدري عنه يعني، لكن أقول احنا بنصبر زي ما صبروا اللي قبلنا على العالمية، وزي ما اللي قبلك مين؟ معروفين يعني. مين اللي قبلك؟ معروف، ما يحتاج. قل لي بخاطرك. ما أعلم، لا أعلم، لا. لكن يفكروا في العالمية، خلاص العالمية آخر شيء. العالمية احنا خلاص خالصين منها من 25 سنة يعني، ربع قرن يعني، من ربع قرن والنصر خش العالمية. طبعا عندك قصيدة؟ نعم أقولها. قول. يا نصر عيني تذرف الدم حمال، وبسبتك صارت عيوني خجولة، ترى مكانك مرتفع بين الأبطال، ارجع وهز الماد عرضه طولة، ما أكذب لا قلت بسبتك ضايق البال، شيبت بي وأنا بسن الطفولة، تشمت فيني محبين وانذال، بالفصل أضيق انقال كل الميولة، يا لاعبين وانتم بعيني رجال، أريد بالميدان فعل ورجولة، يا ناصر ما أبغى منك فزعة ولا ريال، أحتاج منك كل موسم بطولة، تكفى يا تركي تمسح دموع الأطفال، أبكي ألم وأبكي حزن كل جولة. الله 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 الله. بإذن الله كريستيانو الموسم الجاي بيجيب الدوري، والموسم اللي بعده بيجيب آسيا، وهو أكبر لاعب. ما بتشارك في آسيا بإذن الموسم اللي بعده الجاي بإذن الله فورز انتر. إيه الأهلي كبير آسيا، الأهلي كبير آسيا. مبروك الفوز. الله يبارك فيك. النصر وش سبب خروجه من الدوري وخروجه من البطولات؟ ظروف صعبة، كريستيانو ما حقق ولا بطولة معاه. كانت عنده ظروف النصر. ايه. طيب الموسم الجاي النصر ايش يحتاج؟ يحتاج قوة بدنية. قوة بدنية. حاضر منين اليوم؟ ها؟ حاضر منين؟ حاضر من تبوك، حاضر من جاي من تبوك. جاي من تبوك لعيون النصر. ايه. يا سلام عليك، توصلون بالسلامة ومنورين والله اهل الشمال. الله يبارك فيك. كيف النصر اليوم؟ اليوم الصراحة كان أداء كويس، وإن شاء الله يستمر للموسم القادم. يا سلام عليك، الله يعطيك الف عافية. الله يعافيك. الله يبارك فيك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أول شيء مبروك جمهورنا العالمي النصر، وإن شاء الله نستمر إلى موسم ثاني ونجيب آسيا وكأس الملك إن شاء الله. الله يبارك فيك. كيف النصر اليوم؟ أول شوط يعني نص نص، ثاني شوط منيح، وإن شاء الله السنة الجاي الفوز كأس الملك، فوز كأس الملك سلمان، الفوز كأس آسيا. الشوط الأول يعني دوران في الشوط الأول لما جت له انفرادة ضيعها. كيف دوران اليوم؟ سيء يعني، سيء صح انه سجل هدف، بس يعني كل مباراة نص نص، لانه يعني في الانفرادات يضيع، زي ما انفرد ضد الهلال كثير ويضيع، يعني دوران يعني انسان غريب، هو يضيع السهل ويجيب الصعب، يعني الصعب بيجيبها. وش صار معه كمشجع نصراوي؟ هل توافق رحيل رونالدو اعاره مع الهلال في كاس العالم؟ لا لا لا، رونالدو يبقى في النصر، واللاعبين اللي بيبقون في السنة الجاية اتمناهم ان شاء الله كريستيانو يبقى. اصلا وقفت في الملعب اصلا تسوى البطولات كلها. انا بالنسبة لي حب فيه وحماسه. اللاعبين اصلا ما يساعدونه، ما في واحد يرفع رفعات كذا، هو يبي ارتقاء اصلا، كم الكورة جته بس مو بذيك الرفعة. ثاني شيء يبقى ماني. اي من تتمنى يبقى لعيبة من الاجانب؟ ثلاثة بس ابد، كريستيانو وتافي وماني بس هذه الثلاثة، والحارس. الحارس ما في مشكلة، الحارس والبقية كلهم برازيل ترى، يعني كل الحراس كلهم يغلطون في الدوري تشوف، والباقيين خلاص. طيب والبطوله الخليجية النصر راح يشارك فيها؟ بالنسبة للبطولة الخليجية هذا ارهاق، لا هي مهمة ولا هي برسميه ولا شيء، ولا النخبة 2 ولا شيء. الاتحاد العام كان بيشارك في النخبة 2، والخليجية ما ابغاها، اعطاها للتعاون والاتفاق شاركوا، هذا شارك في النخبة 2 التعاون والاتفاق شارك في الخليجية. لان النخبة 2 وش فرق اوزبكستان وفرق هنديه وفرق بنغلاديش وفرق ما ادري، ترهق طيران وحوسه وبس واصابات. ريح نفسك زي الاتحاد والعب في الدوري كل اسبوع مباراة وترجع ان شاء الله زي ما كان. في ناس هبطوا يا اخوي يلو وخذوا اسيا الحين ولا ضرهم شيء، هم احسن منك يا النصر الحين والله. الدنيا كذا ان شاء الله. نصراوي؟ ماني نصراوي. اكيد هلالي. اكيد ايوه اكيد هلالي، لكن حاضر مباراة بس عشان رونالدو. طيب تتمنى رونالدو يلعب معاكم كاس العالم؟ اتمنى، بس جمهور النصر يقول ما راح يروح. يروح عند ريال مدريد. يروح ريال مدريد. ايوه. اهم شيء ما يلعب في النصر. ايوه ما يلعب النصر. ليش طيب؟ ما في شيء، لكن انا ما ابغاه يروح ريال مدريد. مشخصنها يعني مع النصر. طيب كيف رونالدو اليوم؟ ماشي مو مرة، ماشي مو مرة. يعني نص نص. إيه، نص نص. يا سلام عليك. مضيع بلنتي وجايب بلنتي. طيب والهلال كيف الحين؟ جاهزين لكاس العالم؟ يجهزي. بدون صفقات بدون شيء؟ بنصقع على ريال مدريد وبناخذ كاس العالم للاندية. ما شاء الله تبارك الله. كيف اليوم اداء المباراة والاجواء؟ والله الحمد لله، الله يعطيهم العافية، بذلوا مجهود وما قصروا وراهم. بس والله انا هلالي وجايين علشان اخوي انور. يا سلام اخوك بس. انور، تعال يا انور، تعال تعال يا انور. ما شاء الله يا انور، نصراوي يا انور. الله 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 الله، نصراوي بحت. نصراوي بحت وانا هلالي والله. أوه. الموسم هذا انتم راضيين مع بعض، هلال ونصر راضيين لا متفقين ولا متفقين. بين الاخوان اكبر من الشيء. يا سلام عليك. طيب تتمنى رونالدو يجي عرعر؟ والله اتمنى، واتمنى كنت تجي تشرفنا والجماعة. الله يطول عمرك، والله ونعم بأهل الشمال وجعل ربي يسعدكم. امين وياك. اتمنى الدون يجي للهلال. تتمنى رونالدو؟ والله اتمنى رونالدو يجي للهلال. وجود رونالدو بالملعب يسبب ازمة للدفاع، يعني كلهم ينظرون رونالدو وين ما راحوا اتجاه، فيخلون الاطراف. في جمهور من الهلال قال ما يبغى رونالدو، في جمهور يبغى رونالدو، انت مع مين تأيد؟ انا مع رونالدو، اتمنى انه يجي للهلال. رونالدو لاعب كبير، لاعب فكر. تعال عمي، لا تعال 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 تعال. ليش طيب؟ اكثر جمهور النصر ما يبي. هذا هو يضيعكم تقوم باسيا. ابو عبد الله النصراوي يقول ما انا معطيكم اياه. لو العلم عندي المترو وناخذ الدور. ما نبي منكم شيء مرة. بيعطوكم متروفيتش. لوراندو ذا انتم تقدينه رونالدو، ما تبونه بنادي النصر. لا من قالها لك؟ من قالها لك؟ من قالها لك؟ لا لا لا، الكلام هذا غير. رونالدو مطلب ومدري ايش من الكلام هذا. عاري من الصحة الكلام هذا. خلاص نوافق الصفقة سريع ونخلصها. لا لا لا، مهما كان انا ما اقبل. انا طلبتك يا حجي ناخذ رونالدو غصب. لو الكلام عندي بعدين. متى بعدين ان شاء الله، بعدين الى جبنا الدوري واسيا ان شاء الله نعطيكم اياه. بعد الى صار عمره 45 عطيناكم اياه. رونالدو كتب في الاخر. السلام عليكم، الله يعطيك العافية.